4 3 2 1 اصلا. ماشي خلاص، هو بيصور يا جماعه بيصور. طيب 45 water is rushing through a pump opening of cross sectional area 5 centimeter square. يبقى ديت 5 times 10 per negative 4 meter square، والسبيد يعني الفيلوسيتي هتبقى 12 متر per second. بيقول لي انا عايز الماس بتاع الووتر coming out from the pump within 30 minutes. يبقى كده التايم هيبقى equal ايه؟ 30 times 60. تمام؟ يبقى ديت 1800 second. طيب انا عايز الماس، يبقى انا كده هشتغل بالماس فلو ريت. لو رجعنا للرولز اللي مكتوب عليها فوقيها على طول، الماس فلو ريت هو عباره عن دلتا ام اوفر دلتا تي، هو رو اي في. انا ما عنديش الماس فلو ريت، فانا اقول ان دلتا ام اوفر دلتا تي هو دوت. انا عايز الام، عندي التي وعندي الاي وعندي الفي، يبقى كروس مالتيبليكيشن، يبقى الماس هيبقى ايكوال الاريا اللي هي 5 تايمز 10 بير نيجاتيف 4، الفيلوسيتي 12، والتايم اللي هو 1800. عندي دلوقتي نقطة الدنستي بكام؟ الدنستي بتاعت الووتر رقم كونستانت، لو هو مش مدولي بحطه كام؟ 1000. خلاص؟ يبقى دوت كده هنشوفه بكام كيلوجرام. وكده خلص السؤال الأولاني. ده فيه مشكلة؟ تمام؟ ماشي. 46 حلينا واحدة زيها. هي طالعه لي 900. هي مين دي؟ لا، في رقم كده مش مظبوط. طيب في 46 10800 يبقى معنى كده يبقى سي اللي هي 10.8، يبقى ده هتبقى 10.8 تايمز 10 باور 3. طيب في 46 عندي واحد انلت واثنين اوتلت. الانلت اللي هو A والاوتلت اللي هو B، فطبعا كده الفلو ريت عند ال A ايكوال الفلو ريت عند ال B وال C. يبقى كده الفوليوم سوري الاريا في الفيلوسيتي اللي عند ال A ايكوال الاريا في الفيلوسيتي عند ال B بلس الاريا في الفيلوسيتي عند ال C. طيب هو مدينا الاريا بالسنتيمتر سكوير، ممكن نشتغل عليها كده عادي، لان دي سنتيمتر سكوير دي سنتيمتر سكوير دي سنتيمتر سكوير. يبقى عند الاي ب 6، الفيلوسيتي عند الاي مدهاني ب 8، عند البي ب 2، الفيلوسيتي عند البي مش عندي، ده اللي انا عايزها. عند السي الاي بتاعت السي ب 4، الفيلوسيتي عند السي مدهاني ب 4. هودي دي بالنيجاتيف، يبقى كده 4 تايمز 8 يبقى 2 تايمز 8 يبقى في بي هتبقى ايكوال 16 متر بير سكند. يبقى هنودي 4 تايمز 4 اللي هي ب 16 بالنيجاتيف، وبعدين هعمل اللي هيطلع ديفايدد 2، جبت الفيلوسيتي عند البي. يبقى ده كده انا استخدمت continuity equation. يبقى هو لو تلاحظي اسمه دوت الشابتر دوت سهل جدا في المسائل بتاعته. هو يا اما كيو في وكيو ام اللي هم الفلو ريت، فهم ليهم اتنين رول، يا اما عايز الكيو ام او مدهاني، يا بشتغل بده يا بشتغل بده، يا اما عايز الماس او التايم يبقى بشتغل بده او بشتغل بده. في اي مشكله؟ بخبي واحده من الثلاثه يعني. طيب طبعا ممكن يطلب الفيلوسيتي او كده، يا اما continuity equation. دايما بيبقى عندي تيوب فيها ستيدي فلو و اسمه دوت، ولازم تكون فل بين الليكويد او كده وانكمبريسبل. فبقول ان السم بتاع الان ايكوال السم بتاع الاوت بتاع مين؟ الكيو ام او الكيو في او اف في. ما كيو في هو اف في. خلاص حلو جدا. 47 if the ratio between radii of the cross section areas of the tube of steady flow 1 to 2، يبقى الريشيو ما بين السبيدز of the liquid through them هتبقى ايه؟ يبقى R1 over R2 هتبقى equal 1 over 2. هو عايز V1 over V2. هو انا عارف ان هم inverse proportional، مش انا عارف ان باي R1 سكوير اللي هو اريا سكوير في A1 سوري V1 يبقى A1 V1
equal A2 V2 صح؟ انا عايز الريشيو ما بين الفيلوسيتيز يبقى V1 over V2 هتبقى equal R2 over R1 دي سكوير ودي سكوير يبقى باور 2. R1 over R2 بهاف يبقى R2 over R1 ب 2 over 1 باور 2 يبقى 4 over 1 او 4 to 1. فيها مشكلة؟ وكنا المفروض الريفيجن اللي فاتت ان احنا عملنا واحدة كده العكس. خلاص؟ مش مهم. طيب ماشي. 36 سوري 48 water tank water tanks take 10 minutes to be filled by using 3 water taps. يعني 4 حنفيات بيملوا لي التانك كله على بعضه في 10 minutes. طيب هو احنا من شويه لو تفتكروا كنت قلت لكم ان الصم بتاع اللي داخل ايكوال الصم بتاع اللي خارج صح؟ الصم بتاع اللي داخل اللي هو الصم بتاع اللي داخل اللي هو كيو في. فالكيو في عندي كيو في 1 بلس كيو في 2 بلس كيو في 3. المهم السم بتاعهم كله المفروض ان هو ايكوال دلتا في اوفر دلتا تي. تمام؟ فهو كل اللي مديني التايم، مدينا ان التايم دوت بكام؟ ب 10 مينت. مش مهم احول، يبقى هو الفوليوم بتاع التانك اوفر 10 مينت. مش مهم احول ما دام هو انا مش هشتغل كله مينت. طيب عشان انا هنا هشتغل ريشيوز، يعني هو مدينا تايم وعايز تايم فمش اشكال احول. طيب دلوقتي بيقول لي لو انا استخدمت السكند تاب سوري الفيرست تاب لوحدها هيتملي في قد ايه؟ في 20 minutes. يبقى انا لو استخدمت كيو في 1 بس هتبقى ايكوال الفوليوم اوفر 20 minutes. طب لو استخدمت السكند تاب لوحدها هتتملي في 1 اور يبقى الفوليوم اوفر 60. طيب بيقول لي بقى هات التايم اللي الثيرد تاب لوحدها تقدر تملى فيه التانك. فيبقى انا هعمل ايه؟ هعمل سبستيتيوت هنا وهنا. يبقى كده الفوليوم بتاع التانك اوفر 20 بلس الفوليوم بتاع التانك اوفر 60 بلس الفوليوم بتاع التانك اوفر التايم اللي هتاخده التاب الثالثه ايكوال الفوليوم بتاع التانك اوفر 10. هلاحظ ان دول كلهم باي باي. يبقى كده 1 اوفر تي 3 هتبقى ايكوال 1 دي ودي بالنيجاتيف يبقى 1 اوفر 10 ماينس 1 اوفر 20 هتدينا 1 اوفر 20 ماينس 1 اوفر 60 هتدينا 1 اوفر 30. يبقى كده تي 3 هتبقى ايكوال 30 minutes. عشان هو ده انا جبته اللي هو الفوليوم لما يملى الفوليوم بتاع التانك كله في تايم ده، وده برضو بيملى الفوليوم بتاع التانك كله في التايم ده، ودول بيملوا الفوليوم بتاع التانك كله في التايم ده. فهو كل دول هم الفوليوم بتاع التانك. يعني هو مثلا 1 لتر يبقى ده 1 لتر 1 لتر 1 لتر 1 لتر هيروحوا مع بعض. طيب 49 ده يعتبر اللي هو الجزء الثاني من الشابتر اللي هو الفيسكوستي. طبعا هو رول a plate of surface area 0.25 meter square مش محتاج تحويلة slides at a speed 0.6 meter per second above a layer of viscous liquid of thickness يبقى دي 5 مليمتر يبقى 5 times 10 per negative 3 meter. If the viscosity coefficient اللي هي ايتا بس 0.95 نيوتن سوري دي 90 نيوتن دوت متر سكوير سوري دوت سكند بير متر سكوير. عايز the tangential force that acts on the plate هتبقى equal ايه؟ طبعا ده direct substitution في الرول. الفورس equal ايتا بس في مين؟ في V A over D.
فديت هتبقى equal 0.95 times 0.6 times الاريا 0.25. مفيش غير حاجه واحده بس اتحولت اللي هي الديستانس او الثيكنس اللي هي 5 times 10 power negative 3. هنشوف ده بكام نيوتن وهنختارها. 50 water flows steadily through a horizontal pipe which has narrow section of radius half the other section of the pipe. 28.5. دي ب 28.5 يبقى كده choice C. طيب نرجع ل 50 بيقول لي a water flows steadily through horizontal pipe which has a narrow section of radius half the other section of the pipe. So الماس flow rate في النارو section هيبقى ايه؟ هيحصل له ايه؟ هيزيد ولا هيقل؟ هيديكريس كوارتر، decrease to half, increase to quadruple، يعني increase for time ولا remains constant؟ remains constant. ليه؟ مش احنا قلنا ان الماس فلو ريت دايما بيبقى ثابت في من الكونزرفيشن اوف ماس اصلا اللي جاي منها continuity equation، يبقى دوت هيفضل constant. $51 سهلة جدا، ممكن ان احنا نعملها oral. بيقول لي عندي 4 identical metallic balls are falling down from same height each ball towards a separate jar. يعني عندي 4 jars 4 balls كلهم identical واترموا من نفس الهايت، وكل جار فيه different liquid. فبيقول لي لقى ان التايم اللي هياخده الفيرست جار عشان البول تعمل هيتنج للبوتtom خدت 0.2 سكند، التاني 0.3، التالت 0.6 و1. تمام؟ مين فيهم هيكون الهاير فيسكوستي؟ دي. ليه؟ لان هي خدت وقت طويل، يبقى معنى كده هي ابطا، يبقى هي كده الفيسكوستي العاليه. فاضل لنا سؤالين. 52 A liquid flows with velocity v through a uniform tube. Its diameter is x, and a cork has a smaller aperture is put at one end of this tube. يعني حطيت، عارفين انتوا اللي هي الكورك اللي هي بتاعه زي بتاعه الخرطوم دي اللي بتبقى في اخر الخرطوم، الدايمتر بتاعها بتاع السمول ابريتشر باكس اوفر 4. يبقى الفيلوسيتي بتاعت الامرجنت ووتر هتبقى قد ايه؟ هو دلوقتي الدايمتر قل 4، تمام؟ قل كوارتر، يبقى معنى كده ان الريديوس قل قد ايه؟ قل كوارتر برضو، الريديوس والدايمتر دايركت بروبورشن مع بعض، يبقى الاريا قلت قد ايه؟ 1 over 16. يبقى الفيلوسيتي زادت قد ايه؟ 16 تايمز. هتزيد 16 تايمز لان هي دايركت مع الاريا. طب نعملها ايكويشن؟ نعملها ايكويشن. مش انا عارف ان A1 V1 equal A2 V2. طيب A1 اللي هي عباره عن باي هتروح مع الباي اللي هنا مش فارقه في x over 2، برضو ال 2 هتروح مع ال 2 مش فارقه، تمام؟ باور 2 في V1 اللي هو قال لي اسمها V equal A2 اللي هي باي قلنا راحت، والدايمتر اوفر 2 باور 2 هتروح فمش فارقه الدايمتر، هنا x over 4 باور 2 في V2. طبعا x باور 2 هتروح مع ال x باور 2، هيبقى عندي كوارتر باور 2 اللي هو ايه؟ 1 over 16. ال 16 هتروح بالمالتيبلاي يبقى V2 هتبقى equal 16V. و 53 فيها غلطة في التشويسز، يعني أنا هقولها لكم برضو وإحنا بنحلها. يرحمكم الله. In the human body, the blood runs from heart to aorta, which branches out to main arteries, then small arteries until reach to blood capillaries. طالعة من ده رايحة لده رايحة لدول، عمالة إيه؟ بتتوزع، تمام؟ If the radius of the aorta، يبقى ده هعتبر إن هو R1 1.2 سنتيمتر. البلاد فلو بسبيد هقول ان هي V1 40 سنتيمتر بير سكند.
the average radius of blood capillary يبقى ديت هسميها radius 2 ب 4 times 10 per negative 4 سنتيمتر. والسبيد بتاعت البلد في الكابيلري هتبقى 5 times 10 per negative 4 متر بير سكند. هنا طبعا عندي مشكلة. يعني هو انا الريديوس والريديوس سنتيمتر وسنتيمتر، يبقى مش شرط ان انا احول، انما ده 1 سنتيمتر 1 متر، يبقى واحد منهم يتحول، يبقى انا احول ده احسن، يبقى تايمز 10 بار نيجاتيف 2 يبقى ديت 0.4 متر بير سكند. فيها مشكله؟ طيب من الكونتينيوتي ايكويشن هنقول ان R1 سكوير V1 ايكوال R2 سكوير V2، لان الاريا في الفيلوسيتي والاريا في الفيلوسيتي الباي هتروح مع الباي، بس دي مش اوتلت واحد، مش كابيلري واحده، دول ان كابيلريز معرفش هم كام. انا عايز الان، يبقى كل اللي انا هعمله هدي الاثنين دول بالديفايد، يبقى كده الان هتبقى ايكوال R1 سكوير تايمز V1 اللي هي 0.4 اوفر R2 سكوير اللي هي 4 تايمز 10 بار نيجاتيف 4 باور 2 تايمز V2 اللي هي 5 تايمز 10 بار نيجاتيف 4. فدول كده هيطلعوا 7.2 تايمز 10 بار بوزيتيف 9. تمام؟ هي مكتوبة غلط، مكتوبة 11، خلاص انتوا بس هتعدلوا. فدي كده كابيلري. دان وجود لك ان شاء الله في الامتحان بتاع بكره. خلاص؟ حد عنده اي سؤال في الكلام ده؟ طيب. نعم؟